ألف سلام. ألف سلامة حبيبي. ألف سلام. عامل ايه؟ عامل ايه دلوقتي؟ عامل ايه؟ حاسس بايه؟ تعبان؟ يا حبيب ماما. قولي يا رب. قولي يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشني قد الدنيا دي كلها. النهارده انتوا عارفين امبارح ان حمودي سخن جدا. فكنت جبت له حقنه سيفتر رياكسون اديتها له، قلت على ما اروح اكشف كده النهارده. فاديته نص الحقنه امبارح ورحنا كشفنا النهارده، وقلت للدكتور ان انا اديته حقنه سيفتر رياكسون، اديته نصها وكده. وقلت له كمان على العلاج اللي انا اديته له، كنت مدياله ادول خافض حراره. قال لي لا هنستبعد الادول علشان حمودي عنده رشح، فكتب لي نوع تاني. قال لي النوع ده هيبقى كويس معاكي، هيوقف الرشح وكده، واديله دواء خافض. اديله دواء للكحه، هجيبه لكم هوريكم الدواء اللي اداهوني. بصوا ده العلاج اللي الدكتور كتبه لنا، والروجيتا بتاعته اهي. هصورها لكم كده واعملها لكم سكرين واحطها لكم على الشاشه عشان تشوفوها، عشان هو ده الدور اللي ماشي على الاطفال دلوقتي كلها. واداني فينوت كيف شراب 125 ملي، قال لي اديله منه 5 سنتي. ده طارد للبلغم، مذيب للبلغم، وموسع للشعب الهوائيه اهو. تمام اوكي. واداني كمان دولو دي بلس. دولو دي بلس دوت لعلاج اعراض البرد وخفض الحراره ومسكن للالام. واداني لبوس دولفين، تمام 25 جرام، قال لي ده هيبقى كويس لسنه. واداني حقنتين سيفتر ياكسون، قال لي ده هتكملي الكورس اللي انتي بدأتيه. قال لي حقنة سيفتر ياكسون كويسة جدا، وكان يعني اختيار موفق اللي انا اخترته، واخترت الحقنه دي بالذات. قال لي الحقنه دي كويسه قوي قوي للحاله بتاعته، حقنه ما بتعملش حساسيه للاطفال، وبتبقى بعيده قوي عن مشاكل كتير ممكن طفل يتعرض لها. يعني الحقنه دي كويسه جدا لو اي ام في البيت ابنها سخن، ممكن كده تسعفه وتبدا تديها علشان حراره الولد تنزل ويبدا كده يقاوم المرض ويخف ان شاء الله، على ما تروحي للدكتور برضو وتساليه وتستشيريه ويديكي العلاج الصح. بس انا علشان انا دارسه تمريض وعارفه كويس حاله ابني وفاهمه شويه، فانا جبت العلاج قبل ما اروح للدكتور، فاهميني؟ فالدكتور كمل لي العلاج والحمد لله. احنا لسه داخلين اهو حالا، فهبدا ادي لحمودي بقى بقيه الحقنه بتاعته، ده اللي احنا مديناها له امبارح. ماشي، هبدا كده اهي. بصوا الحقنه اللي انا اديتها له امبارح اهي، سحبينها اهي. تمام، هجيب كده قطنه معايا وهجيب الحقنه اللي هبدل بيها اهي، وهنجيب السن اللي هنسحب بيه. تمام كده، هنخلي كده القطن معانا على جنب واحضر الحقنه معايا. بس هسيب السن دلوقتي مش هطلعه، هبقى ابدل السن بعد ما اسحب الدواء. تمام، بس هجيب سن هجيب حقنه معايا هنا ثانيه اهي. تمام، هسحب منها السن بس علشان اديله الحقنه بيها. بسم الله الرحمن الرحيم، بالشكل ده. ومعايا الحقنه اهي بتاعت امبارح. تمام، كنت حطاها في التلاجة، طلعتها دلوقتي تهدى، بقالها حوالي دقيقتين 3 بره وهادي اهي. هبدأ بقى كده، هنسحب كل العلاج كده بس، وهجيب السن بقى، هبدل السن اهو يا حبايبي. هبدل انا دلوقتي السن الموف اهو يا حبايبي، ده بتاع الاطفال. هنبدأ ندخله كده واظبط الشطفة بتاع الحقنة تبقى بين الدراعين
هنا كده، تبقى في النص كده، دراع هنا ودراع هنا، والشطفه ماشيه في النص كده بالظبط كده. وابدا بقى اخرج كل الفقاعات اللي معانا بالشكل ده. تنزلي كده شويه بس كده. تمام كده، تمام. الحقنه كده جاهزه معايا. تمام. هجيب انا قطنه معقمه كده، قطنه طبيه معقمه، وهنرش عليها كحول كده بالشكل ده، ونبدا نحضر المكان. بصوا بقى المكان بتختاروه ازاي. انا عن نفسي هدي لابني في عضله الفخذ، تمام، اللي هي في عضله الرجل هنا كده. بصوا معايا هنا كده، ادي الرجل معانا اهو. هتحطي ايدك كده صبعين هنا، وتحطي صبعين هنا، ويبقى المكان ده اللي انتي هتدي فيه هنا بالظبط. تمام. انا دلوقتي هدي لابني الحقنه، وهسيب لكم شكل توضيحي دلوقتي المكان اللي انا اديت فيه لابني بالظبط. خليكم معايا، وما تنسوش لو الفيديو عجبكم يا ريت تعملوا لايك للفيديو وشير لكل حبايبك واصحابك عشان يتعلموا ويستفيدوا ازاي يدوا العلاج لابنهم، وازاي يدوا الحقن لاولادهم في البيت من غير ما يستعينوا بدكتور بره او يروحوا لاي مستشفى او معمل تحاليل او كده. خليكم معايا. تعالى حمودي. ألف سلام. أول حاجة هنجيب القطنة. تعالى كده يا حمودي، ارجع ورا، ارجع ورا كده، ارجع ورا كده، ما تبصش. هنا يا حبايبي أنا حددت المكان كده اللي هدي فيه الحقنة، ومسكته كده يعني تنيت رجل الولد كده لفوق ولتحت علشان أشوف العضلة بالظبط مكانها فين، ورحت ضمة الجلد كله كده، العضلة كلها كده على بعض، ورحت داخلة بطريقة عمودية. وبعد كده سحبت المكبس علشان اتاكد ان انا ما دخلتش في وريد ولا شعيره دمويه ولا حاجه. بعد كده مفيش دم خرج ولا حاجه، اطمنت. فرحت مديه الحقنه بالراحه كده، مش بسرعه قوي ومش بالجامد قوي، يعني في الوسط بس كده حبايبي. وبعد ما اديت الحقنه برضو خرجت بطريقه عموديه برضو. وبعد ما خرجت ضغطت كده على الحقنه لمده دقيقه كامله. بس كده حبايبي، وبكده نكون ادينا ابننا الحقنه بكل سهوله، وتعلمتوا ازاي ندي الحقنه بطريقه صحيحه لطفلك في البيت. يا ريت بقى ما تنسوش تدعوا لابني في التعليقات، وان شاء الله كده ان شاء الله ما نشوفش يوم وحش ابدا في اولادنا. يلا، واشوفكم في فيديو جديد وعلى خير ان شاء الله. ألف سلام، ألف سلامة حبيبي، ألف سلام. عامل ايه؟ عامل ايه دلوقتي؟ عامل ايه؟ حاسس بايه؟ تعبان يا حبيب ماما؟ قولي يا رب، قولي يا رب، انا هو اللي هيخففك. قولي يا رب. ايه؟ تركز؟ طب يلا ركز وقول يا رب. قول كده يا شاطر.